معلومات وردت لإدارة البحث الجنائي بالإدارة العامة لشرطة ميناء الإسكندرية البحري أفادت قيام شركة استيراد وتصدير باستيراد حاويتين بداخلهما ألواح جبسون بورد مخبأ بها ألعاب نارية محظور استيرادها. بعد استئذان النيابة العامة وبالتنسيق مع مصلحة الجمارك تم تفتيش الحاويتين، وعثر بداخل الألواح على أكثر من 42 طن من الألعاب النارية مختلفة الأحجام والأشكال.